لك يا أخ؟ أصبت بالحمى الشديدة. منذ متى وأنت مريض؟ أنا مريض منذ يومين. ماذا تناولت في العشاء؟ تناولت طعاما عاديا وخفيفا. افتح فاك ووضع مقياس الحرارة تحت لسانك. يا حضرة الدكتور، أشعر بالبرودة أيضا. هل أصبت بالسعال؟ نعم، أصبت بالسعال الحاد. أخرج المحرار من فمك. كم بلغت درجة كم بلغت درجة الحرارة يا حضرة الدكتور؟ بلغت درجة الحرارة 104. أصبت بالرشح أيضا. هل تخاف من أن تزرق الحقنة؟ نعم، أخاف جدا، فأعطني مضادا حيوية. لا حاجة لذلك، فقد كتبت لك وصفة مناسبة. من أين أشتري هذا الدواء؟ يمكنك أن تشتري من الصيدلية. شكرا لك يا دكتور. لا شكر على الواجب، وقد قمت بواجبي.